السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في درس جديد من الدورة ديالنا تاع DTFx System، ال master class، التلخيص تاعها. بالنسبة لهذا الدرس غادي يكون تيتمحور حدا ال import، حول ال important zone. اول zone تنهضروا عليها فاش تنهضروا على DTFx هي swing zone. Swing zone هو فاش تيتبريك عندنا swing وتكون عندنا valide pullback، هذيك تتسمى zone 50% تاعها et cetera. نشوفوا دابا après، غادي نشوفوا شنو تعني swing zone. وعندنا ال SD responsible، SD responsible، supply and demand responsible of breaking high and lows. زعما انه عندنا واحد ال supply and demand اللي غادي تبريكي لنا واحد ال swing. زيد عليها origin. Origin هو واحد la zone اللي بدا منها ال move باش بريكينا هذاك ال swing. وهنا عاوتاني في هذا الدرس غادي نشوفوا معنا high probability 1 to 1 RR setups، وعندنا غادي نشوفوا اللعبة تاع first top، double top، double bottom. دابا غندوزو لل chart باش نشوفوا هادشي كامل، خليكم معايا. دابا منين دزنا لل chart، اول حاجة غادي نبداو بها هي قبل ما نبدا بال important zone، الدراري اللي معايا في ال free coaching لقاو كان عندهم شي مشكل في ال valid pull، وغادي نعاود نشرحوها. باش نبداو غادي نعاودو نشرحو valid high، valid low. دابا valid low هو هكا، كيفاش هكا؟ دابا اخر down close candle، اخر down close candle اللي بريكات بال body، body close. دابا كانوا candles، اخر وحده بريكات body close، خاصو يتكاسا ال wick ديالها، هذا ال high ديالها، باش يتسمى عندنا هذا valid low. مثلا نفسر لكم واحد المثال، وكذلك بالنسبة لل valid high. انا ندوز لهذاك المثال دابا. بالنسبة لل valid high، اخر up close candle اللي بريكات بال body. دابا مثلا نفرضوا هاد ال candle دارت هكا instead، راه هادي ها هي ال candle اللي خاصها تبريك ال body close تاعها هادي، حيت هادي ما بريكاتش بال body، فهمتيني؟ هادي تتولي عندنا اللي باش يتفاليدا عندنا هاد ال high، هادي اللي خاصها تبريك، هادي ماشي هادي. و vice versa هنا كذلك، فهمتوا؟ مثلا نفرضوا جات هكا، جات هكا، دابا اين وحده، هادي شتيها، واخا هادي جا هذا ويكا، ولكن ما ويكاش، ما كلوزاش فوق هاد ال candle، ولكن اللي كلوزات فوق هاد ال candle هي هادي. Donc عندنا هادي دابا هنا، هادي الى ستينا تحت هادي body close، تيولي عندنا هذا valid high و valid low. غندوزو ل valid pullback باش نشرحوها. غندوزو دابا ال valid pullback. Valid pullback خاص يكون عندنا هنا valid high وهنا valid low. هادي automatiquement غادي تكون الا بريكينا هنا، الا une fois غادي نبريكيو هاد البلاصة body close، لانه valid pullback عندها جوج شروط، خاص يكون عندنا مثلا bullish trend وداك الشيء vice versa bearish trend. عندنا هذا خاصو يكون valid high، هذا خاصو يكون valid high، وهادي راه automatiquement الا بريكينا هنا body close هذا راه valid low. ولكن supposons دابا عندنا جينا هذا ماشي valid high وهذا بريكا هنا، هذا ce qui fait valid low. راه valid low ما تيعنيش protected low. Protected تيكون عندنا هادي الا كانت عندنا كاملة valid pullback، عندنا valid high هنا وبريكينا هنا body close، هذا تيولي protected، هذا تيولي protected. الا ما كانش عندنا مثلا هنا، ما كانش عندنا اسيدي، قلنا ما كانش عندنا valid high، ندوزو لهادي، ندوزو مثلا لهادي باش نشرحها لكم. مثلا عندنا هذا protected، هذا protected، هذا valid high، وهذا فهمتي هذا protected low، هذا protected ياك. وجا عندنا هذا، هذا القنت هذا ما دارش لينا valid high، ما دارش عندنا valid high، وداز وبريكينا body close، ها هو هذا راه valid low. ولكن ماشي protected، ما يمكنش نحطو stop loss تاعنا ها تاعو، ها هو ال valid low. الا رجع ال price راه يقدر يدير ال price هاك، يرجع ويضربو وعادي، ما تبدلش عندنا structure حنا، لان هذا هو اللي خاصو يتبريكا، لان هادي ماشي valid pullback حيت ما عندناش valid high هنا. هذا راه valid low، bien sûr غادي يكون automatiquement valid low، ولكن ماشي protected. هذا هو اللي protected لان درناه هنا valid high، وهادي valid pullback، هادي ماشي valid pullback. فهمتوني؟ دابا هادشي اللي تنشرح لكم. protected تيتضرب تيعني structure تبدلات. هنا ما عندناش هادي valid pullback، تضربات ماشي سوقنا حنا، هاني يقدر يرجع لهنا ويعاود يكمل طريقه للفوق، لان هذا هو اللي خاصو يتضرب protected. فين عندنا valid pullback؟ دابا غندوزو لل important zone. important zone، اول zone عندنا اللي هي swing zone. swing zone كيفاش تنحددوها؟ فاش تتكون عندنا هادي valid pullback وهذا protected، تنديرو هكا، تنشدو هاد la zone تنديرو ليها 50% تاعها. هادي هي اول zone عندنا، اول zone هي ال swing zone 50% تاعها. غنكملو تاني zone بلاتي باش دابا مثلا ال price في lower time frame نديرو ليه هكا باش نبدلو ليه اللون. دابا في lower time frame جاي هكا، كيدير ال price مثلا هادي، نفسرو لكم بوضوح هادشي. دابا كاين عندنا واحد ال zone، les zones الثانية تاعتنا هي ال ST responsible. دائما فاش تنهضروا valid pullback zone، swing zone تاعتنا، فاش تنهضروا هادشي swing zone، SD responsible هي هاد اخر zone قبل ما يتبريكا هاد ال high، هادي هي اللي تنسميوها SD responsible. ودابا نشرحوا ال fonctionnalité تاعها après ما نشرح les zones، غنشرح لكل وحده les fonctionnalités تاعها وكيفاش تريديها. ثاني zone عندنا هي هاد ال flip، هاد ال flip اللي هاد التحتاني كنسميوه origin of the move. هذا هو ال origin of the move. هادو هما ثلاثة les zones عندنا، هادي SD responsible، SDR، SD responsible، وهادي origin of the move. هادو هما les zones ديالنا. عندنا swing zone اللي هي هادي، تنديرو ال fibo لهنا ماشي بحال الاخرين، ماشي هنا تنديرو اللي درتي fibo 40، اللي درتي حنا المهم 50%. هاد la zone هادي علاش تنديرو 50%، هادي هاد ال origin فاش تتنفع هاد ال origin؟ نفهمكم فاش تتنفع هاد ال origin. دابا مثلا ال price مشى من غير هذا، هادي الخدمة الثانية ال origin، غادي نعطيو الخدمة الاولى في ال move ديالنا. دابا هادي counter trend، فاش تيتقلب structure وتيتم راجع ال marché، تيتم راجع هاد les origins راه هما اللي تيجي تيقيسوه ال price وتيعاود يقلب يدير هكا، يدير pullback ديالو، وتيجي لهاد ال origin كذلك ويدير pullback. هادشي علاش احسن 1 to 1. هادشي علاش قلت لكم احسن 1 to 1 كيتخدم هو تاع l'origin. تنجي l'origin، تنشد l'origin ديالي هكا lower time frame، ترجع lower time frame bien sûr باش يكون عندي move كبير. وتنجي ناخذ هكا 1 to 1 من ال origin، سوا في الترند سوا ماشي في الترند. دابا حنا ندوزو للترند، دابا ندوز الترند ونقول لكم على فاش تليق ال SD responsible فاش تنكونو trending. دابا هضرنا الا مشى ال marché ورجع بريكا ورجع لتحت، تنديرو 1 to 1 تناخذوها من هنا خاصها، ولكن خاص ما تكونش مقيوسه 50% تاعتها، ما تكونش ميتيكا bien sûr. 1 to 1 تحط stop loss تاعك هنا، entry limit هنا، تدخل تسد هنا، كذلك هنا، كذلك هنا. دابا ندوزو هادشي عكس الترند، هادشي كاع قلب عليك ال marché. 1 to 1 في ال origin، كيجي ال origin 50%، 1 to 1 تدير stop هنا، target هنا، ولكن هاد ال zone خاصها تكون ما ميتيكاش. تقدر تكون مقيوسه مثلا هكا، ولكن ماشي 50% نزلت حتى لهنا ولا، فهمتي؟ هذا هو ال plan اللي بنقول لكم. دابا غندوزو نحيدو هادشي علينا، غنحيدو هادشي ونشرحو في ال trending كيفاش ال plan تاع ال SD responsible. SD responsible كيفاش ال plan؟ ال plan تيجي ال price مورا فاش تيبريك ال high first step، دائما في ال SD responsible first step quick scalp، تنتارجيتيو غير هنا، ما تنفوتوش هاد البلاصة، ما نفوتوهاش الله يعاون هاد البلاصة، غير هاد منين نرجع quick scalp اخر zone، سوا تكون consolidation هاد ال SD تقدر تكون consolidation، تقدر بزاف د الحوايج، المهم اخر zone اللي هي بريكات هاد ال high quick scalp، تندخلو في lower time frame quick scalp هاد ال high pas plus. علاش؟ حيت ال price اش يدير après، نجيو نطراسيو عندنا ديك ال origin تاعنا هنا، اش يدير ال price après؟ price تيمشي مثلا ورجع تيمشي تيعاود يبريكي لنا هاد القنت وتيرجع لنا ال origin of the move. Une fois تتبريك عندنا ال SD responsible، ولكن خاصو يكون داير first step. الا مشى ورجع direct بريكا، غادي تشوفوها معايا في system function و entry model، هذيك عاوتاني هضره اخرى. الا قاس ال SD responsible، ال SD responsible دار first step وبريكا wick ولا body، فهمتي؟ ما سوقناش حنا في هادشي. المهم خاصو يقيس ال SD responsible، تيقيس فيها، تيضرب first step تاعو، تيرجع لل origin of the move، تنوليو liquidité حنا. كيدير double bottom، une fois تبريكا ودار فيها first step، تنتسناو في ال origin of the move، تنتسناو يجي لنا double bottom، ولا يمشي عاوتاني يقدر يدير هكا وينزل، فهمتي؟ ويويكي ويطلع. هذا هو الخدمة اللي عندنا، يا هذه الخدمة تاعت SD responsible وال origin. SD responsible first step، ال origin كيرجع ليها غير يقيس فيها، ماشي بالضرورة يميتيكا 100%، يميتيكا حتى 50%، ويدير لنا double bottom ويمشي يكمل ال price، ومشى stop loss تاع الناس تاع ICT. هذا هو الدور تاع ال SD responsible وال origin of the move. دابا غندوزو لل chart باش نشرح لكم هادشي في ال chart، ونزيدو عليها ال hidden SMT حتى هما نزيدوهم. دابا منين دزنا لل chart، اول حاجة غادي نعطيكم واحد ال source ديالي هادي تنخدم بها انا، حتى ديف محال ما قالهاش، هادي اكتشفتها انا في ال chart. اول حاجة تندير فاش تندخل لل chart هي هاد ال swing هذا، خاصني identifier اينا time frame هاد ال swing خدام. غادي نمشي كيفاش غادي نيدونتيفي؟ انت دابا جينا ل 1 hour، هذا valid pullback ياك، تنبقاو تنطلعو مثلا نطلعو ل 4 hour، باقي عندنا valid pullback ياك، هادي باقي عندنا valid pullback، غنمشيو مثلا 12 ساعة ولا، فهمتي؟ هادي ما بقاتش، فهمتي؟ ها هي ما بقاش عندنا valid pullback لانه هو كاينه. Donc هاد ال time frame تيمشي لربعه السوايع. ال time frame تاع لوكاليزيتو اول حاجة، ال time frame هاد swing، هذا swing تاع 4 السوايع اول حاجة درنا. هذا عندنا قلنا هادي valid pullback ياك، بريكينا هاد ال high بهادي، جينا عاوتاني شيفتينا هنا درنا shift in market structure. هادشي راه basé على بزاف les analyses ال higher time frame وداكشي علاش شيفتات هنا. بالضرورة في هاد البلاصة كاينه zone هنا، واحد ال zone كاينه في هاد القنت من لهنا، هي اللي خلاتو انه يشيفتي هنا ويرجع يريتريسي. هاي هي هادي. المهم باش نكملو ال swing تاعنا، قلنا تاع 4 السوايع. اول حاجة غادي نمشيو نديرو، غادي ننزل مثلا ل 15 دقيقة باش يبان لي ال swing مزيان. هادشي 4 السوايع ما درناش، هذا خصني ندير ليها show all time frame باش نشوفوه. غنزلو ل 15 دقيقة مثلا. فين هي ال ST responsable؟ ST responsable غادي تكون هنا. الا لقيتو بحال هاد les candles هكا مجبدين هكا دايرين FVG، قلبوا في lower time frame، رجعوا lower time frame باش نشوفوا هاد la zone مثلا. ها شتي هاد la zone هي اللي انيسيات هاد ال break. هادشي كامل normalement Dave كيفاش يخدم بها، تقدروا تخدموا حتى بهذه الطريقه، فهمتي؟ انا ما تنخدمش ب FVG ات ولكن تقدروا تخدموا بها، حيت after ما تنبريكيو، تيقول لك Dave after ما تنبريكيو واحد ال swing، اول FVG هي ال SD responsable، وال FVG تاعنا في هذا القنت هي هذه البلاصة هي ال SD responsable. حيت الا logiquement الا رجعنا لتحت، الا رجعنا لل time فريمات لتحت كما وريتكم دابا، راه غادي تلقاو واحد ال SD هي اللي بريكات structure هنا. mais في الغالب عودوا خدموا ب FVG، ديروها اول طاب هنا فين تتصيدوا صحاب ICT وتيجي يمشي لهم stop loss، لانه حنا تنتسناو عاوتاني اشنا هو ال origin of the move تاعنا تاع هاد ال swing. هاو اش درنا؟ بريكينا ال swing first tap، صحاب ICT تكبو breaker، دخل breaker وداك الشيء تكبو هنا. فين تكبو؟ حنا تنتسناو هنا. حنا شنو تنديرو؟ quick scalp short position هنا، quick scalp حنا هنا. الله يعاون، الله يفرق والله يقسم. هنا سالينا حنا فوق ال SD stop loss، فوق ال SD responsable normalement في هاد ال candle، فوق هاد ال candle. الله يفرق والله يقسم. quick scalp امتى تنشدو طواله؟ فاش تيعاود يرجع عندنا ال origin. غنديرو ال origin بشي لون اخر، نديرو مثلا بالزرق. فاش يرجع عندنا لهاد ال origin نتسناو double bottom، او لا غادي تشوفوا في ال entry model كيفاش غادي نعرفوا انه بغى ينزل مثلا، ماشي؟ ها هي double bottom تاعك، هاي شتيها طق طق هنا double تتشد. ديك الساعة غادي نشدو حتى لهنا عاوتاني ال move كامل. هادي هي الخدمة تاع ال origin وال SD responsable. غنمشيو ل 1 minute ونعاودو نشوفو هادشي هذا مزيان. دايما دايما toujours toujours. فين ها هي شي swing هنا، هادي consolidation بغا يقلب مثلا هاد السوينغات هادو. ها هي first tap break، first tap double bottom. ها هانتوما، ها دايما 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 first tap. ها normalement SD تقدر تكون هاد ال wick، تيقول لها hidden SMT. هاد المرات هاد جوج ويكات ما بين جوج les candles، خاصك ترجع ل time frame صغيرة باش لوكاليزي هاد ال zone مزيان، حيت هاد ال zone normalement ضربات هذا الشيء غادي تشوفوه حتى هو، فهمتي؟ ديما غير شوية بشوية تيحمل الواد. ها هي first tap بريكينا ال high، بريكينا wick كان، فهمتي؟ المهم first tap خاصها تبريكي هاد ال high اللي تراسا. فين بينا نرجعو سيادنا؟ بينا نرجعو لل origin. ها هو ال origin، shift. عاد باش تنشدو ال move الحقيقي. فهمتوني؟ دابا فاش تنبريكو هاد ال SD تنعرفوا ان ال price غادي، ولكن خاصو يكون دار first step، خاصو تيرجع ال origin. ما دارش first step، تنتسناو في ال origin ونتسناو ال price action اش بيقول لنا. هادي risque، هاد ال trade تيكون risqué، mais تنتسناو ال price action وال order flow كيفاش تيخدم. بالنسبه سميتو قلنا بالنسبة في الترند مثلا كيفاش ترجعوا. هي مثلا ديك اللعبة اللي قلت لكم تاع 1 to 1. ها دابا مثلا هاد ال origin، ها هي ال origin تاع هاد ال move، غادي نحط stop loss تاعي هنا. هادي une fois بريكيناها ودرنا هذاك الشيء كله هو ال process، غنحط stop loss تاعي هنا. ها هو 1 to 1، تنتسنى ال origin of the move، origin of the move هو فين تندير 1 to 1 تاعي long. one to 1 في ال origin ما عطاشنيش 1 to 1، في ال origin ما كاينش لاش ندخل. حتى كاين عاوتاني الا كانت عندك هاد اللعبة اللي قلنا first step، الا كانت ال first step تاخذ ال swing كامل، ناخذ ال swing كامل. الا كانت هاد ال first step، عقلوا على هاد اللعبة، كانت first step ناخذ ال swing كامل 50% trade تاعي هو 1 to 1. هنا stop، هنا 1 to 1 ماشي. هاد ال high تنسيبلو غير هنا. شنو الخدمة ديال ال origin وال SD responsible، وهاد ال SD responsible وهاد ال origin تا هما كاينين خدمة اخرى ليهم غادي نعرفوها في ال order flow وفي ال entry model وفي سميتو ال system function. هادشي ما يمكنش نشرحو لكم ما حدكم ما عارفينش ال system functions تاع TFX. هادي 50 50 1 to 1. كذلك باش نكونو تراندين بعض المرات ما تيرجعش ليها كما قلنا، تيقيس ال SD انت راه من SD ل SD responsible راه هي تراندين هنا SD responsible هي هادي normalement، هاي هي هاد ال swing ها هو ماشي. هاد هو اللي initié رجع. انتم باش تفهموا كيفاش ال plan ال swing، ها انتم دار ها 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 هاد باش بريكا شا، ها ال origin، ها ال SD responsible، وغاديه كذلك SD responsible هنا كذلك. شي ما مشيتي، ها هي first step هنا، هي هادي first step مشات، ها double bottom تاعك شتيها في ال origin شتيها، ها هي 1 to 1 عطاها لنا في ال origin ديالنا. ها 1 to 1 الاولى ال swing ديالنا ها هو تا هي نديرو فيه 1 to 1، تقدر تخدمنا فيه 1 to 1 جوج les trades هنا عاد باش ال origin SD responsible quick scalp. هنا حتى لهنا حتى لهاد ال swing، هاد ال high تاع ال swing ما بغينا نسيبلو لا هنا لا هنا، حنا بغينا غير هادشي وال stop loss تاعنا، ولكن هادي خاصها تكون valid pullback. كذلك هنا راه دي zone The time is 6:00 PM. ولا بريكينا شي حاجة، شي علاش ننزل لهنا، شي ندوزو لهاد الشيء تفهمو كله هو على حده. كيفاش غادي نبريكو high les protect، كيفاش غادي نبريكو واحد ال high ديال مثلا ولا شي zone ولا شي قنت اللي مهم عندنا في ال price في ال higher time frame، ولا ضربنا في شي بلاصة تاع higher time frame ترج، هادو ما تيبقاوش protected. هاد واخا protected ما حتى ما ضربناش واحد ال higher time frame high ولا low. Une fois نضربوه، ديك الساعة تيوليو هادو في ال risque، فهمتني؟ دابا مثلا هنا جيت تنشرحو كامل، ابخي غادي تفهمو علاش دار هاد اللعبه، alors que هادي راه rejection. غادي تفهمو هاد اللعبة هادي مزيان، هادي راه trade زوين هاد اللعبه. هنا علاش دار هكا وعاود كمل طلع. هانتوما shift first tap، first tap double، لابد double first tap double. خال نزيدو غادي ال price. هانتوما shift تاعنا نشوفو هذا، حيت هاد ال swing normalement ما عمرك تريتي swing تريتيه في ال time frame تاعو. هذا هاد ال swing ماشي تاع هاد ال time frame تاع 1 minute. غادي نبقاو نديرو l'astuce اللي قلت لكم، تنطلعو حتى تنلقاو اخر valid pullback تماك ال swing تلوكاليزيو هذاك ال swing تاع هذاك ال time frame. وغادي القضية first tap double top ولا first tap double bottom. J'espère انه الدرس كان مفيد لكم. باقي غادي هادشي مازال في الاخر فاش نكسالي ال cours غادي ندير واحد الفيديو كامل نشرحو فيه وكيفاش تناناليزيو ال chart من A تال Z، كيفاش تنعرفوا امتى بغا يقلب، كلشي غادي نديروه في الاخر، وغادي نديرو فيه ال live execution و backtesting. اخر فيديو غادي يكون في هذا ال cours. من بعد ما نسالي هاد المحاور ال cours كاملين اللي بقاو ليا، ندير فيديو غادي نجمع كلشي هادشي اللي قريتو وغادي نحطو وغادي نوريكم ال système كيفاش خدام كامل، كيفاش تقرا ال price action ب امتى تعرف انه راه ويكا، امتى تعرف بزاف د الحوايج هادي، بزاف بزاف vraiment هادشي بزاف، وماشي داك التقوليه تاع ICT وهداك الشيء، فهمتي؟ ICT ما تنتجو لهم stop loss ات تاعهم كل نهار بحال هنا مشى ليه stop loss بزاف. Mais bon الدراري، j'espère انه هذا ال cours كان مفيد لكم، وتسناو في الحلقات الجايه، و ما تنساوش جيمات الكومونتيرات، subscribe. الله يسر الجميع.